اهلا حبيباتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم حاطه لكم واحد الجوطيه شريتها من البال، غادي نشارك معكم هميزات خديتهم من البال. بياسات واعرين البنات، خطيرين، والثمن ديالهم مناسب بزاف بزاف. المهم اللي من عشاق البال بحالي تبقى معايا باش تشوف البياسات اللي خديت ونقول لكم الاثمنه. والبنات راه صراحة حوايج البال انا بعدا كيحمقوني صراحة، راه ماشي تقولوا لا راه زعما كاين اللي ما كيبغيش حوايج البال ولا كينقص منهم، ولا بالعكس كلشي يعني ماشي ضروري تكوني ما عندكش عاد خصك تلبسي حوايج البال. كاينين الناس قسما بالله، كاينين الناس نهار كتحل الكوليه راه كيجيو الناس لاباس عليهم وتيجيو تيتقداو حوايج البال. و اش بغيت نقول لكم، وحتى الاثمنه ديالو راه ما بقاتش ديك الاثمنه، راه بعض المرات تتكون بياسه دايرة 130 درهم، 4000 ريال، هذه ديال البال. يعني على حسب انتي والصدفه ديالك، على حسب انتي والشطاره ديالك، على حسب انتي واشنو تلاقيتي، وعلى حسب واش كتعرفي تقلبي. كاينين دابا البنات اللي كيعجبهم حوايج البال ولكن كتقول لك ما كنعرفش نقلب، واخا كاع كنقلب ما كنطيحش في بياسات زوينين. المهم هذاك الشيء معطيه ديال الله. المهم انا غادي نشارك معكم اللعيبات اللي خديت. المهم انا حطيتهم لكم هنا، غادي نبدا معكم حاجة بحاجة، نوريكم حاجة بحاجة باش كيحمقوني. كتلقاي la marque وكتضربي بهم حتى كتشبعي. المهم انا غادي نبدا معكم باول حاجة. اول حاجة خديتها، خديت هاد الكولون هذا، ها هو، ها نتوما شوفوا كي داير، شوفوا style ديالو كي داير، غزال. هذا تلبسيه في les salles اللي كدير sport ولا هكا غير تحت الحوايج. سخون الثوب ديالهم راه واخا هكاك سخون. ها نتوما شفتوا ال design ديالو كي داير بحال هكا. بلاتي نوريكم ديال تركيا. ها هذا البنات ب10 دراهم، كولون ب10 دراهم. ها نتوما غير اللي ما بغات تلبس، غير اللي ما بغات تستيلا، ما بغات تبرع. ها نتوما شحال غزال، فيه هاد ال gris وفيه تحت ال dégradé ديال ال gris، خطيرة البنات في اللبسه. هذا غادي نشارك معكم هاد الثاني اللي خديت. ها نتوما شوفوا داير هكا، style ديالو خطير البنات. راه كتلقاو شي بياسات خطيرين في style ديالو، ماشي بحال داكشي اللي كيكون سواقي وموجود في السوق. المهم ها نتوما هادي راه ديال شي ان، ها هي نوريها لكم. ها هي شفتوا، ها نتوما فيها هاد الكريم للفوق وفيها الكميمات دايرين بحال هكا. المهم راه غتعرفوا اللبسه ديالها، كيبقاو الكتاف ديالكم عريانين، الكتاف ديالكم تيبقاو عريانين وجاية هكا تريكو حتى لتحت. المهم هاي البنات عندي الكاميرا شوية، مع كنصور لكم بالكاميرا ديال القدام شوية ال qualité ديالها ما زويناش، ولكن باش نستحكم في التصوير ونكون ما بغيتش نبان في الكاميرا، داكشي علاش درت الكاميرا ديال القدام. المهم ها نتوما، ها هو هذا 10 دراهم البنات، 10 دراهم شي ان. شفتوا؟ انا نوريكم تاني. يلا شكون اللي بغات. انا راه خصني ندير هذاك البلاكار ديالي، خصني ندير ليه حتى انا جديد، نعاود نحطو ونعاود ندير فيه البال، نعاود نبيع. والله الا كيكونوا شي بياسات البنات خطيرين، وباش كيعجبوني داك خصوصا الحوايج هادوك اللي كيكونوا هكا نصكومات وداكشي ديال الصيف، كيكون قطن، كيشربوا العرق وكيكونوا قطنيين ورطبين، ما تيكونوش مزموتين. المهم نوريكم هذه حتى هي اللي خديت، غزاله. ها نتوما ها la marque ديالها، غير les marques البنات، انا تلبس غير هاي. شفتوا هادي كسيوه ديال الخيط، كسيوه ديال الخيط هادي البنات، غنوريها لكم بحال هكا باش تبان لكم. ها انتم شفتوا كسيوه ديال الخيط، هادي سخونة البنات، غزاله. ديت هادي على حساب الدار، هادي غير في الدار البنات فين غنلبسها، حيت هي style ديالها كتجي الاستيك، يعني كتجمع ليك على حساب la forme ديالك، كتجبد معاك وكتجمع معاك على حساب la forme ديالك. هادي الاستيك. المهم البنات اللي ما دايرين اللي سميتو راه الخروج، انا المهم انا عشقتها غير في الدار هكا نعود نلبسها في الدار زويونه. شوفوا لي حبيباتي هذه حتى هي قلت لكم راه 10 دراهم. شوفوا لي واحد ال manteau خديتو غزال لولدي. هانتوما شوف غزال هاد les doudounes هكا خفاف وزويونين في نفس الوقت سخان، فيهم هكا هاد الزريق وهاد ال bleu ciel من هنايا. هانتوما شفتوا هذا راه في الجديد راه 200 درهم. هذا خديتو ب 30 درهم البنات. ها la marque ديالو شفتوا. والله الا البنات الصراحة راه خطيرين. بالنسبة للحوايج ديال الدراري راه من الاحسن تاخذوا ليهم في البال، راه كيكونوا بياسات خطيرين. النهار اللي كتصادفي مع الكوليات تحلات، واخا تيكون شوية الثمن شوية طالع، ولكن راه بياسات خطيرين كتضربي بهم حتى كي اش نقول لك، حتى كيلوحوهم، واخا ما كيتقطعوش. اول حاجة ما تيتقطعوش، ثاني حاجة تيكونوا qualité وقطنيين، يعني تيتشربوا وتتكون ال qualité ديالهم في الثوب زوينة، ما تيبهاتوش ما تيكشفوش دغيا. وكما قلت لكم البنات الدراري الصغار دغيا تيفوتوا الحوايج، يعني دغيا تبارك الله تيكبروا. من الاحسن يعني باش ناخذ انا بياسه جديدة دايرة 4000 ريال، هذيك 4000 ريال غادي نمشي للبال غادي نشري ليه بياسات واعرين وشحال من مرة، يعني ماشي غير مرة واحدة. هانتوما المهم هانتوما هذه ب 30 درهم صراحة والله الا غزاله باقي جديدة. هذه حمقاتني انا، غير شفتها عشقتها قلت هذه غناخذها صافي. البنات خديت هاد هكا هاد السريويل هكا. انتم حبيباتي شفتوا هذا غزال غزال، عرفتي في القيصه ديالو كي داير غزال البنات، فيه جيوبه بحال هكا هادشي. هانتوما فيه جيوبه، جايب هاد الباندا هكا من الجناب، ها هو، وفيه جيوبه ثاني من اللور. هذا واخا sport classe في نفس الوقت. هانتوما فيه جيوبه من القدام، دايرين هكا جيوبه من الظهر ديالو، فيه بلاصة la ceinture هنايا من الفوق الا بغيتي تحزمي ديري ليه السمطه ديالو. فيه هنا بحال دايرين ليه هاد style هكا، بحال دايرين ليه بحال فيه السلسلة، هو راه ما فيه لا سلسلة لا والو. وهنايا الجيوبه ديالو من القدام حتى هو غزال البنات خطير هذا. والكحل ديالو باقي زوين، يعني اللون ديال الكحل باقي زوين ما كاشفش. هذا دايرة البنات 20 درهم باش خديتو 20 درهم. ها نتوما ها la marque ديالو. ها نتوما شفتوا باش تعرفوا حوايج برا كيحطوا لك الحاجة بالصدفة ديالها، كتبقى معاها الصدفة ديالها. خطيرة البنات هذا ب 20 درهم صراحة يستاهل. شوفوا حبيباتي هنايا خديت هاد التريكو هكا، بلاتي غنقلبو مقلوب. هذا صبنته وبقى هكا مقلوب، ما باقي كاع ما لبستو. انتم كيجي فيه بحال لابسه هكا تريكو ولابسه تحت منه شوميز هكا شي قويميجه من التحت هكا. الشوك كيجي غزال، style ديالو غزال البنات. هذا خديتو حتى هو ب 10 دراهم البنات. خديت الثاني هذا، هادو البنات صبنتهم وباقي ما قلبتهمش. عاد غنرجعهم، قلت قبل ما نرجعهم غادي نشاركهم معكم. والبنات اللي كتشوف الفيديو ديالي الله يستر عليك الغزالة، خلي ليا like، خلي ليا اشتراك في القناة باش تحفزوني نبقى نحط لكم فيديوهات. مشاهدات ديال les vidéos ديالي راه طايحة بزاف البنات، يعني حفزوني باش وبارطاجيو القناة ديالي باش هكا يطلعوا لنا المشاهدات ان شاء الله، ونبقى ديما نحط لكم جديد. المهم نتوما هذا التريكو هذا تيجي هكا محلول. هو style ديالو هكا محلول، فيه هاد الجناب هكا من التحت. هانتوما حتى هذا 10 دراهم. هانتوما ها ما تقولوش انا كنطيحش على الهمزات. ها هانتوما حبيباتي، هذا تا هو 10 دراهم. هذا قيستو كيجي غزال في اللبسه، كتلبسيه هكا مع الجين وشي body من التحت تيبقى محلول، وفيه هاد الجنيبات هكا كيجيو مطلوقين، كيجي غزال فيه، كيجي خطير في اللبسه. هانتوما ها اللور ديالو داير بحال شي cape. والبنات اللي لقيت واحد ال manteau اللي لقيت غزال، انا غنوريه لكم دابا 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 دابا. غزال في اللبسه غزال. في الاول ما زعمتش ناخذو، حيت ما عمرني ما لبست بحال هاد style هكا. كيكون بلاتي نوريه لكم، كيكون بحال فيه بزاف ديال الالوان. ما عمرني ما زعمت نلبس بحال هكا، ولكن فاش قيستو الصراحة جا معايا، يعني بحال شديتي la forme ديالي وفصلتيه عليا، يعني جاني هو هذاك، لا في اليدين لا في الكتاف لا في كلشي. صافي وانا نقول الله حتى ناخذو، انا مالو شحال داير غير يغلبنا. المهم نعود نلقى باش نبدل. هانتوما حبيباتي بلاتي نوريه لكم، بلاتي نوريه لكم. غزال وسخون. هانتوما عرفتو كي جا في اللبسه، بلاتي بلاتي نلبسو ونوريه لكم، بلاتي نلبسو ونوريه لكم. جا غزال. هانتوما حبيباتي شفتو كي جا في اللبسه، جا غزال وسخون في نفس الوقت. ال style ديالو غزال غزال بزاف. هاهو والله الا عرفتي البنات راه بحال شديتو وفصلتو عليا، يعني جاني في العبار ديال اليدين وفي كلشي جاني هو هذاك وسخون. هانتوما شفتو كي داير سخون، وفيه هاد الالوان هكا ال mix ديال ال marron beige الزريق. المهم غزال هذا. هانتوما صافي، وهذا خديتو تا هو ب 20 درهم، لا غلا على مسكين. صافي البنات حبيباتي، وصلت معكم النهاية ديال الفيديو والنهاية ديال المشتريات ديالي. نتمنى اللي كتشوف الفيديو ديالي تخلي لي اشتراك في القناة ديالي، ومرحبا بكم البنات. نتلاقاو في فيديو ماجي ان شاء الله. شكرا بزاف بزاف عليكم على المشاهدة ديالكم، خليتكم على خير.